السلام عليكم. موقع دويرة أصدق. صحة رمضانكم. أول يوم من رمضان إن شاء الله. أنا درنا لكم فيديو هنايا. اليوم بداو عملية التزفيت، هم يديروا في القدرون ما شاء الله، هم يديروا في داروا جيبيلو، هم يديروا في البيبي ما شاء الله، خدمة الله يبارك. معليش يفيلمي فيكم هنا. ما يحبوش كي يفيلميو. حركة الله يبارك، كاين حركة اليوم. اليوم قال لك يكملوا حتى لهيكا، حتى كيما كي وين خلاص bâtiment 3 4 5 كملوها اليوم ان شاء الله. هاي ومن بعد نزيد ندير لكم شي فيديو من هيك. السلام عليكم. السلام عليكم. هذا فيديو واحد اخر على ال béton imprimé هنا تاع الطلعة هذه تاع المسيد، الله يبارك راهم يخدموا ما شاء الله، راهم يوجدوا باش يزيدوا يديروا القدرون هنايا. هذا ما شاء الله عمل قلاوة هنا مليح، ما قعدش ان شاء الله، ما قعدش وتفرحوا كاع ان شاء الله. ما زالت هادوما دخلات هادوما يكمل فينيهم شركة تاع واق، ان شاء الله يجي يخدمهم plus vite possible، parce que ما قعدلوش ماشي حاجة، وما يفينيو هنا قاعد les trottoirs هادوما. هنا c'est bon مع ال béton imprimé هنايا ما قعدش. اليوم normalement يكملو حتى الفوق ال béton imprimé هذا، قعدو غير les accès هادوما يكملهم شركة تاع واق ماشي حاجة، يا ربي 15 متر ولا تاع قدرة ماشي حاجة. راهم déjà لحقو حتى هنايا، راهم لحقو قدام المسيد كيما bâtiment 11 12 béton imprimé. هنا يوجدو كيف كيف béton imprimé هذا كاع حتى اليوم دارو هنا نهار جديد، طلعوا به حتى هنايا باش يكملوا يعاودوا يديروا القدرون هنايا. هذا كبار. ما شاء الله خدمة شابة مليحة. حركة كبيرة اليوم ما شاء الله، راهم يخدموا اليوم pression كحلة. ما شاء الله، الناس راهي صايمه وتخدم. حنا قلنا رمضان بالك يتعطلوا لنا، بصح الله يبارك الله راهم يخدموا، يعطيهم الصحة. ان شاء الله نفرحوا مول العيد ان شاء الله فيها خير، ما قعدش. والله هنا كملوا قاع البيطونه بريك. وهنا هذا اليوم خدموها ال goudron، normalement اليوم يلحق حتى هنايا. راهم يوجدوا في الطريق هذه من يطويو فيها. راهم ينحوا لها كاع الغبرة هذه، فيها خير ان شاء الله. خاوتي ادعيو وصحة فطوركم، والسلام عليكم، وصحة رمضانكم، والسلام عليكم. السلام عليكم. هذا فيديو علمة normalement خلاص نبروشاو. شركة تاع حداد هي اللي جوزت لهم tuyau من تحتها. دوك مازال غير شركة تاع سيال يجيبوا 300 راهم شراو ال matériel، مازال نديرو une vanne هنا برك و c'est bon، ومن بعد يحلو يبرونجيو. ما قعدش الحمد لله نبرونشاو. هذه شركة تاع حداد هي اللي دارت هاد الخدمة، يعطيهم الصحة بارك الله فيهم. نجوزو من هيكا tuyau هنايا، ما عاودوش حفروه، حفرو غير الطريق اللي من هيكا، قعد غير branchement هنايا ويحلو ال vanne يجوزو لنا الماء. هذا ما كان، هي هاد الايامات ان شاء الله يبرونشيوه. هاد الخدمة خفيفة برك. واليوم راه مع القدران، عاملك كاميونات تاع القدران راهم خدامين الله يبارك، راهم يخدموا. هنا داروا كاع ال béton imprimé منا وراه دخله اليوم راهي خدمة كبيرة الله يبارك، منا حتى الفوق طلعت على المسيد، منا جوزو الماء c'est bon. هنايا ما حفروش، حفرو غير هاد الطريق جوزو tuyau هذاك البارح في الليل. ومليكا مع القدران. جماعة تاع حداد يعطيهم الصحة راهم يخدموا. اليوم ان شاء الله يكملوا القدران حتى ذيك هنا الشجرة هذيك توني خلاصوا les bâtiments 3 5. والماء normalement خلاص ما قعدش هاد الايامات ان شاء الله يبرونشيوه، مازال غير الغاز، وان شاء الله فيها خير. مور رمضان ان شاء الله نفرحوا كاع ودعوا مع الصيام هذا، ربي يفتح علينا ان شاء الله. كاميونات هالقدران. هنا قاعدين هم داروا trottoir، هنا خلاص كملوا béton imprimé. اليوم زيد بان مليح. خدمة ما شاء الله. L'éclairage كملوهم. اليوم تزيد تبان هنا مليح la rentrée هادي، يكملوها اليوم، يكملوا كاع القدران. ربي ان شاء الله يكملوا كاع القدران. هم غير يلحقوا الكاميون تاع القدران واحد مرة واحدة. اليوم بربي ان شاء الله يكملوه. هنا خلاص كملوها هنايا، كاع داروا يزطالي ولا ما شاء الله. اليوم كملوا هنايا ثاني béton imprégné، هذا داروه البارح باين جديد هاهو، وهذا تاع اليوم. هاي يلحقوا بالقدران حتى هنايا. Béton imprimé جديد اليوم دارو، دوكا دارو. السلام عليكم، يعطيكم الصحة خويا، لاباس. هاهم الخدمة الفوق، هاهم يديرو béton imprimé حتى الفوق. هذا دوك دارو. كاين حركة الله يبارك، الناس هاي تخدم. هاي هكذا. السلام عليكم.